تيتي تيتي مثل ما رحتي مثل ما اجيتي. أنا اللي بعرفه لعمران، وبعرفه لما بيكون ناوي يعمل شيء. وإذا أبي دري بالموضوع والله ليعمل لنا جرصة إلي وإلك. إنسان لا يطاق، مش طيقاه. أنا خوف ما عاد خاف. ما في ورثة لحتى يكمشوه، ولازم يكمشوه بسرعة ويحاكموه لحتى أنا وياك نورث. سوق الحرير يومياً 10:30 المساء طيلة شهر رمضان المبارك على LBCI.